مرحبا. اسمي أوليفير بانس، بس رفقاتي هون بيعرفوني أولي. أنا هولندي، واختصاصي مالية. درست باسكتلندا. أولا درست رياضيات وإحصاءات. وبعدين المالية واستثمار. قبل ما أجي لهون كنت بشتغل ببنك. وهلا صار لي 5 أشهر بلبنان. تعرفت عن اللغة العربية لما كنت عم أدرس باسكتلندا. كان عندي كتير رفقات عرب هونيك، ودايما كانوا عم يحكوا عربي قدامي. فمرة طلبت منهم يعلموني. فرفيقي فلسطيني بلش يعلم الأحرف ومفردات بسيطة. وبعدين بعد ما تخرج من الجامعة كملت تعلم اللغة. بهولندا تعلمت من رفيق سوري. ولأنه كنت متعلم من كذا لهجة، قررت إنه بدي أكمل تعلم اللغة ببلد بيحكوا تقريبا نفس اللهجة أو لهجة قريب منهم فيه. فبالأخير اختارت لبنان لأنه كتير بحب اللهجة، وكتير كتير ناس من البلدان العرب بيفهموا اللهجة اللبنانية. فعشان هيك فكرت إذا بدي اختار لهجة واحدة، لبنان أحلى واحدة. بالعطلة هون بحب كتير روح على مناطق بالبلد، فعملت كتير مشاوير مع رفقاتي هون. فبعتقد شفت تقريبا كل بلد. وكمان لما صار أشوق الطقس صرت أروح على البحر كتير بالعطلة. كمان كتير جربت أتعرف على الناس اللبنانية هون، لأنه فكرت إنه إذا بدي عن جد أتعلم اللغة لازم أتمرن برا الصف. بعتقد الصف مهم، بس التمرين برا الصف أحب كتير. أكثر من رفقاتي هون لبنانية، فبعمل الأشياء منهم، بس لأنه كلهم يا يشتغلوا يا يدرسوا. عادة بشوفهم بالليل ونسهر، نتعشى مع بعض، ونشرب أرجيلة، ونروح على السينما. فهلا خلصت الدرس ببيروت، فحارجع على هولندا بعد 10 أيام. أول شي حروح على بروسيل، حشوف رفقاتي هونيك يوم أو يومين. بعدين حروح على أمستردام بالقطار، حشوف رفيقي التركي حيتزوج بأيلول، عنده حفلة مع رفقاته بأمستردام، وعزمني كمان. بعدين حروح على بيت أهلي شرق البلد قريب من حدود ألمانيا. بعدين حروح على اسكتلندا، عندي عرس رفيقي من الجامعة هونيك، وكمان حأحكي بالجامعتي مع أساتذتي عن ممكن أعمل بحث دكتوراه بالاستثمار المؤثر. وبالأيلول عندي العرس رفيقي التركي. ممكن كمان بدي أعمل مشوار صغير بالبلد، وبعدين حأرجع على هولندا. لما أرجع على هولندا حابب أشتغل باختصاصي، بس عم فتش توازن بين قطاع المالي وعمل شيء منيح للعالم، للناس أو للبيئة. فلقيت مجال بالقطاع المالي اسمه الاستثمار المؤثر، إن
أرصدة بتستثمر بالمشاريع أو شركات بيعملوا إشياء منيح للعالم. يعني مهم إلهم مؤثرات عملياتهم الاجتماعية أو البيئية. مثلا من المشاريع يلي بتستثمر فيهم الثقافة مثل التعليم، البيئة مثل الطاقة الشمسية، أو زراعة أدوية مثلا. وكمان هن مش منظمات غير حكومية، لأنه عادة المنظمات غير حكومية بتعطي المصاري أو بتمنح المصاري، بس هول الأرصدة الاستثمار المؤثر بتعطيها كقروض. الفكرة لما بترجع المصاري فيهم بيعطوها مرة تانية، فبهيدا الطريقة فيهم يساعدوا أكتر ناس بالأخير. كمان مع إنه ما بيركزوا الأرباح، لازم فيهم يدفعوا موظفينهم، ف بياخدوا فايدة صغيرة على قروضهم، بس بذات الوقت بيركزوا أو يستهدفوا مؤثرات عملياتهم. هذا أهم شيء. فمثلا كتير مهم إلهم الناس يلي عادة ما فيهم ياخدوا مصاري من القطاع المالي العادي هلا فيهم ياخدوا مصاري من مثلا نسوان بأفريقيا أو بالجنوب أمريكا بدهم يفتحوا محل أو شركة، هلا فيهم ياخدوا مصاري منه. فدرست عربي ببيروت بالمؤسسات العربية اللبنانية. هلا صار لي 4 أشهر عم أدرس هون. بحب البرنامج بالمدرسة كتير، لأنه بحس إنه تعلمت كتير هون. لما بلشت أدرس هون ما كان فيني أحكي بطريقة منيحة، ما فهمت كتير، بس هلا عن جد شفت الفرق من أسبوع لأسبوع بكتير. ولما بلشت أشتغل هون درست أكتر من الكتب، تركزنا على القواعد، بس بعدين صرنا نحضر الفيديوز والمسلسلات العربية الغنية. صرت اكتب قصص عن مثلا شو صار امبارح وبنحكي عنه بالصف. وكمان بالاخير صرنا نقرا فصحى كمان. فهلا انا كتير مبسوط من شو تعلمت هون، هلا بفهم كتير. عادة فيني احكي شو بدي اقول، او فيني اقول شو بدي اقول، او اذا ما فيني اقول شو بدي اقول فيني الاقي طريقة تاني عشان اقول نفس الفكرة. فبعد تجربتي هون بالمدرسة بنصح اي واحد بده يتعلم اللغة يجي لمؤسسات العربية اللبنانية.